Hallo schön, hier ist Frau Nora. Willkommen in meinem Kanal. أنا فراو نورة وانتوا بتشوفوني في أول فيديو من سلسلة كورس المحادثة لمستوى الآتس 5. يلا بينا نبتدي. الموضوع بتاعنا النهاردة اسمه English Urlaub. English Urlaub يعني أخيرا عطلة. طيب، وبمناسبة العطلة احنا أغلبنا بيحب يا في العطلة يفضل قاعد في البيت ومريح، يا إما بيطلع يعمل رحلة. وبقى بمناسبة الرحلات هنتعلم النهاردة ازاي ان انا اتكلم عن الرحلة. انا بحب اعمل رحلة فين، اسافر فين، اروح منين بالالماني، وكمان لو انا عايزة احجز رحلة بالالماني هنعرف ازاي مع بعض في الفيديو دوا. طيب، اول حاجة لو انا عايزة اقول اخيرا اجازة هقول English Urlaub. English Urlaub. حاول دايما ان انت تسمعني، هديك وقت انك تكرر معايا عشان تعرف تتكلم كويس. كل اللي عليك تعمله انك تبقى بتسمع كويس وبتقول وراء الشخص، تمام؟ وبعد كده تحاول طبعا ان انت لما تتعامل في اي موقف انك تقول الحاجات اللي انت حفظتها. طيب يلا بينا. اول جمله بتقول ich buche eine Reise. ich buche eine Reise يعني انا هحجز رحله. طيب طبعا عشان احجز رحله لازم ابدا ان انا اختار رحله مناسبه ليا، فابدا اقول ich wähle eine Reise aus. يعني انا هختار رحله. ich wähle eine Reise aus. هيها ممكن اقول جمله زيها بالظبط ich suche eine Reise aus. طيب ناخد بالنا من حاجه صغيره خالص اللي هي aussuchen. هيها auswählen. الاتنين معناهم يختار، لكن فعل زوخن عملنا كده يعني يبحث. ناخد بالنا من الملحوظة الصغيرة دي، تمام؟ يلا بينا نكمل. وبكده نبقى اتعلمنا دلوقتي جملتين ازاي ان انا اقول انا هحجز رحلة او انا هختار رحلة. Fragen über die Reise. الأسئلة اللي ممكن تتسأل لي عن الرحلة. أول سؤال ممكن أسأله لحد أنا أقول له wohin fahren Sie am liebsten wenn Sie Urlaub haben. مرة كمان wohin fahren Sie am liebsten wenn Sie Urlaub haben. بتحب تسافر فين لو أنت عندك أجازة؟ طبعا أنا كاتبالكوا إيه السؤال ده إزاي ترد عليه، تمام؟ وكاتبالكوا كذا اختيار. أول حاجة ich fahre am liebsten nach. ناخد بالنا nach بتيجي مع البلاد والمدن. nach Österreich النمسا، nach Frankreich فرنسا، nach Italien إيطاليا، nach Ägypten مصر، nach Berlin nach لندن. تمام؟ فببدأ أختار المكان اللي أنا عايزة أروحه، أو in die Schweiz في سويسرا، in die Schweiz، أو in die Türkei في تركيا، أو in den USA في الولايات المتحدة، أو in den Iran في إيران. كل واحد بقى يكتب لي wohin fahren Sie am liebsten wenn Sie Urlaub haben. Zum Beispiel على سبيل المثال أنا ich fahre am liebsten nach Frankreich. Und du؟ وانت؟ السؤال التاني mit wem fahren Sie؟ mit wem fahren Sie؟ مع مين بتحب تسافر؟ أنا هقولك ich fahre mit، برد عليها ich fahre mit. مرة كمان ich fahre mit. ببدأ أختار، كاتبالك خيارات كتيرة. mit meine Mutter مع أمي، mit meine Frau مع مراتي، mit meinem Mann مع زوجي، mit meinen Kindern مع أطفالي، mit meine Freunden مع صديقتي، mit meine Familie مع عيلتي. فأنا لو جيت أسألك دلوقتي mit wem fahren Sie هتبقى إيه الإجابة؟ قولي. وانا على سبيل المثال هقول لك ich fahre gern mit meiner Familie. Und du؟ تمام. Nummer 3 رقم 3
Mit welchem Verkehrsmittel reisen Sie am liebsten؟ Verkehrsmittel يعني وسائل المواصلات، فبيقولك بأي وسيلة مواصلات بتحب تسافر. reisen يعني يسافر، Sie am liebsten أكتر حاجة بتحبها. Ich reise am liebsten دي الجملة الأصولية أرد بيها، وطبعا بختار الحاجة حسب الحاجة اللي أنا بحبها. mit dem Auto بالعربية، mit dem Zug بالقطر، mit dem Flugzeug بالطيارة، mit dem Schiff بالسفينة. طيب أنا مثلا ich reise am liebsten mit dem Schiff. Und du? Mit welchem Verkehrsmittel reisen Sie am liebsten؟ أنا بسيب لك، أنا بسكت عشان أسيب لك الوقت إن أنت ترد، تمام؟ طيب Nummer 4. Was finden Sie im Urlaub besonders wichtig؟ ايه الحاجة اللي انت بتشوف ان هي بتبقى مهمة جدا في العطلة؟ انا مثلا ich finde im Urlaub bla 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 besonders wichtig، ببدأ اقول الحاجة. طيب ايه الحاجات اللي ممكن الشخص يعني يبقى شايفها حاجة مهمة وهو رايح اي عطلة؟ das Wetter الجو، ودي حاجة ممكن في ناس كتيرة قوي على اساسها بتقرر هتطلع اصلا في الرحلة، تعمل رحلة ولا لا. دي Landschaft الريف، Essen الأكل، Hotel الفندق أو Unterkunft مكان الإقامة، دي Sehenswürdigkeiten المعالم السياحية، den Preis السعر، دي Sauberkeit النظافة، نظافة المكان، طبعا دي حاجة مهمة. يعني مثلا أنا ich finde im Urlaub Wetter und Sauberkeit besonders wichtig. أنا بالنسبة لي الاتنين دول حاجة مهمة جدا. Und du, was finden Sie im Urlaub besonders wichtig؟ احنا كده نكون خلصنا الجزء الأول اللي هو خاص بالأسئلة اللي ممكن لو أنا بتناقش مع حد عن العطلة بيحب يروح فين، ايه المهم بالنسبة له، زي ما احنا شفنا مع بعض بيروح بالعربية ولا بيروح مثلا بالمترو ولا بإيه بالظبط. دلوقتي هندخل على الجزء التاني، هو اللي انا عايز احجز رحله، فهكلم الغايزبغو وهو مكتب السياحه او شركه السياحه. auf dem Reisebüro لو انت رحت شركه السياحه او مكتب السياحه، اول حاجه الشخص اللي بيشتغل هناك هو بيبقى اسمه الشخص اللي قاعد اللي هو بتاع خدمه، تمام، خدمه العملاء، بيبقى اسمه كوندن بتغير لو هو راجل، او كوندن بتغير، تمام. المهم هو هيبدا يقول لي guten Tag was kann ich für Sie tun، اقدر اعمل لحضرتك ايه، او wie kann ich Ihnen gerne helfen. المهم ان انا لو سمعت was kann ich für Sie tun او wie kann ich Ihnen gerne helfen، اقدر اساعد حضرتك ازاي، ببقى فاهم ان هو بيبدا يسالني حضرتك عاوز ايه. لازم ما اخشش اقول له انا عايز كذا على طول، يعني من اللباقه ان انا اعرفه، اقول له guten Tag هي ist نورة او فراو سعيد مثلا ايا كان، und وانا ich möchte gerne eine Reise buchen، وانا عايز احجز رحله. طيب تدريجيا هيبدا يسالني حضرتك عاوز تسافر لفين، يعني من الاخر هو بيشوف انا عندي بلان، عندي خطه اعملها ولا لا. فبيبدا يقول لي wohin möchten Sie reisen، wohin möchten Sie reisen، عايز تسافر فين. فببدا اقول له ich möchte gerne nach المكان اللي انا عاوزه، او ich würde gerne. خلي بالك انت ممكن تحفظ جمله واحده، مش محتاج انك تحفظ الاتنين، انا كاتبه الاتنين علشان كل واحد يختار اللي حاسس نفسه فيها، يعني كل واحد بشخصيته. مثلا انا مثلا بحب ما اقول ich möchte gerne، حد تاني ممكن يقول ich würde gerne الطف، تمام، ولكن الاتنين نفس المعنى ومش هيفرقوا في اي حاجه. طيب المهم انا قلت له ich möchte gerne nach Frankreich reisen، انا عاوز اسافر لفرنسا. طيب فهو بيقول لي، هيروح رادد عليا wissen Sie schon wann Sie fahren wollen، wissen Sie schon wann Sie fahren wollen، هل حضرتك عارفه حضرتك عايزه تسافري امتى؟ wann امتى، Sie fahren wollen حضرتك عايزه تسافري امتى؟ فاقول له ja ich möchte ab Juni fahren aber ich habe noch nicht meine Entscheidung getroffen. Was sind die Angebote؟ طيب هنا انا كاتبه يا ايوه
انا عاوز او انا عاوزه يعني بدءا من شهر 6 ان انا اسافر، ولكن ich habe noch nicht ليس بعد، يعني انا قلت لحد noch nicht يعني ليس بعد. meine Entscheidung getroffen Entscheidung treffen يعني ياخد، معناها يعني ياخد قرار. تمام، هنكتبها هنا، طبعا هي بس في البرفكت. Entscheidung treffen ياخذ قرار. تمام، فزي ما انت شايف كده، لكن للاسف لسه ما خدتش قراري. فازن دي انجبوته يعني باين جدا ان انا بقول له ايه العروض. ده معناه في الحاله دي ان انا قلت له لسه ما خدتش قراري. لما هو سالني هنا wohin möchten Sie reisen، حضرتك عايز تسافري فين، هقول له ich weiß nicht، انا مش عارفه. تمام، لان اكيد مش هبقى عارفه انا رايحه فين وبعد ما اقول له انا لا انا هروح فرنسا، وبعد كده هروح انا عايزه اروح من شهر 6، هقول له بس انا لسه ما قررتش انا رايحه فين. لا طبعا اسمح كاينزن يعني حاجه غير واقعيه خالص. تمام، طيب فببدا اساله هنا was sind die Angebote، ايه هي العروض. طبعا انت بتحفظ الجمل دي تمام على قد ما تقدر، وتحاول ان انت تمارسها تمام في نطاق الناس اللي حواليك، تجمع صحابك كده وتحاولوا تعملوا كونفرزاسيون عن الموضوع، تعملوا ديسكوتير، تقعدوا تتناقشوا عنه، حتى لو هو بيسأل وانت ترد نفس الاجابات. تمام، طيب المهم فبعد كده بقول له was sind die Angebote، ايه هي العروض، فبيترد es gibt zurzeit في الوقت الحالي، كلها على بعض معلش، sehr günstige Angebote يعني عروض سعرها مناسب، günstige Angebote يعني عروض سعرها مناسب. وممكن اقول له مثلا ich empfehle Ihnen eine Reise nach Italien، انا بنصح حضرتك او برشح لحضرتك رحله الى ايطاليا. ich empfehle Ihnen eine Reise nach Italien. ممكن برضو لما هو يقول لي ايه العروض اقول له es gibt viele Angebote او es gibt zurzeit sehr günstige Angebote، في عروض كتيره قوي مناسبه. فطبعا بقى انا عايزه اقول له في عروض كتيره مناسبه. طب حضرتك رحت مره مثلا فرنسا، اقولها له ازاي دي، هقول له waren Sie schon mal in Frankreich، يعني هكتب كده هنا in Frankreich مثلا، فبيبقى الرد يا اما يا اما ناين، ولو ناين اقول له was ist Ihre Meinung، ايه رأي حضرتك، was ist Ihre Meinung مثلا damit بهذا، وبكون مستنيه ان هو يرد مثلا يا warum nicht، ايوه ليه لا، وده ناين es gefällt mir nicht، لا مش عاجبني. طيب خلينا نمشي ستيب باي ستيب. طبيعي بعد ما اخترت البلد الحمد لله معاه، هبدا ان انا اساله wie viel kostet die Reise، كام بقى تكلفه الرحله دي. هقولها ازاي، wie viel kostet die Reise. الرد بيبقى die Reise kostet مثلا فلنفرض 100 €. طبعا عرفت الرحله كام. تمام، الرحله طبعا بيبقى فيها الفندق تمام، ولكن فلنفرض يعني ان انا عايزه اعرف تكلفه الفندق لوحدها ازاي او كام، فاسالها ازاي دي برضه. هقول wie viel kostet das Hotel، فهقول das Hotel kostet، نخليه مثلا 30 €. تمام، das Hotel kostet 30 €. تمام. من الأسئلة اللي أنا ممكن أسألها تاني وأنا في شركة السياحة، وهو إن أنا أسأله هو السعر ده يتضمن إيه بالظبط. يعني أنا هروح السعر ده يتضمن لي هال بانسيون ولا فول بانسيون ولا نوع فروشتوك. طب خلينا نفهم مع بعض إيه اللي أنا قلته ده. هالب بانسيون يعني نصف إقامة، اسمها هالب بانسيون، يعني فطار وعشاء فقط لا غير. فطار يعني فروشتوك، وعشاء يعني Abend essen. طيب فول بانسيون يعني إقامة كاملة، which mean واللي معناه إن في 3 وجبات، الفروشتوك بتاعك essen Abend essen، فطار غدا عشاء، وطبعا بلس الجترينك المشروبات. طيب المهم ان انا بس ببدا اسال ist der Preis inklusiv Halbpension oder الكومنت بقول oder Full Pension، فبيقول لي der Preis
ist inklusiv ممكن يقول لي هالبانسيون مثلا، او nur Frühstück الفطار بس. تمام. لو انا بقى عايزه ازود حاجه ببدا ان انا ادفع تكلفه زياده. طيب برضو من الاسئله المهمه ان انا لازم اعرفها، خلاص انا اخترت البلد وعرفت السعر وعرفت الفندق، انا محتاجه اعرف الفندق اللي انا نازل فيه ده كام نجمه. هبدا اسال السؤال ده ازاي؟ حد عنده فكره؟ تعالوا نشوف. هقول wie viele Sterne hat das Hotel؟ wie viele Sterne hat das Hotel؟ كم عدد النجوم اللي حصل عليها الفندق ده؟ هقول das Hotel hat 5 Sterne. das Hotel hat 5 Sterne. طيب اخر حاجه معايا وهو ازاي ان انا اقول طيب هو عنده 5 نجوم، دي حاجه كويسه جدا، ولكن هو فين؟ wo liegt das Hotel؟ اين يقع الفندق؟ يعني اللوكيشن بتاعه فين؟ عندي 3 اجابات ممكن اقولهم. اقول das Hotel liegt im Zentrum. Zentrum اللي هو في وسط البلد، في نص البلد. تمام. او das Hotel liegt direkt am Strand. طبعا ده لو انا مسافر حته فيها بحر، فطبعا كل ما الفندق يبقى قريب من البحر كل ما بيبقى مناسب بالنسبه لي ان هو يبقى قريب من الشاطئ. Strand يعني شاطئ، فبيقول لك هنا الفندق يقع مباشره ديريكت امام الشاطئ. او das Hotel entfernt يبعد entfernt 15 كيلومتر von Strand، يعني الفندق يبعد 15 كيلومتر من البحر، برضو مسافة مش بعيدة. تمام. طيب اخر بقى سؤال معانا هو لو انا عايزه اسال gibt es einen Swimmingpool او swimming pool، ممكن نقولها عادي مفيش اي مشكله. ein Restaurant هل في مطعم او swimming pool، ممكن اسال او في es gibt es eine besondere Sache، في حاجه مميزه يعني في الفندق ده. فمثلا ممكن يقول لي nein او ja es gibt eine italienisches Restaurant، يعني في فندق فندق ايه في مطعم ايطالي. تمام. طيب بكده نكون خلصنا الدرس بتاع النهارده. يا رب تكونوا استفدتوا وفعلا اتعلمتوا ازاي تعرفوا تتكلموا الماني. احنا النهارده كده اصول اتعلمنا ازاي ان انا اعرف اتناقش مع حد عن الغايزه الرحله، ولما هو بيحب يروح رحله يحب يروح مع مين فين قد ايه. وكمان اتعلمت ازاي لو انا عايزه احجز رحله هعرف احجزها ازاي، واسال كل التفاصيل اللي ممكن احتاجها بخصوص الحجز. في فيديو تاني هيبقى برضو عن موضوع الغيظة، ولكن بيكمل الجزء دوت. تمام. وهو بيتكلم لما انا بروح الفندق ايه الحاجات اللي في الفندق اللي بتكون مهمة جدا بالنسبة لي تكون موجودة، وايه اللي مش مهم. ده رقم 1. برضو لما انا هروح اعمل عطلة ايه البروجرام بتاعي، هبدأ اتعلم ازاي احكي البروجرام بالالماني او اقول للناس ايه البروجرام اللي انا عملته. استنوني في الفيديو التاني، هقدر اقول لكم دلوقتي تشوس und bis bald.